تقول هي ارملة، شلون ارملة وجوزها موجود؟ هاي المرأة وحدة مخادعة وكذابة وكل الوقت عم تكذب علينا. نحن ما بنحوي ببيتنا هيك وحدة كذابة غشاشة. إذا طلعت برات البيت أنا رح أطلع معها. ما عاد لك علاقة بهذا البيت. السيدة نايل حمد موجودة؟ وهذا التبليغ ردا على الملف تبع امبارح. بدك تاخذ ابني مني؟ أنت مو كان لازم تسألني قبل ما ترفع الدعوة؟ جود قطعة مني أمي وأنا بدي إياه. رح أكون معك على الحلوة والمرة. فرصة أخيرة، الحلقات الأخيرة من الأحد إلى الخميس 8 مساء بتوقيت السعودية على زي ألوان.